إذ رأى نارا فقال لأهلهم كثوا نارا لعلي آتيكم منها بقبس أو أجد على النار هدى بقبس أو أجد على النار هدى فلما أتاها نودي يا موسى إني فلما أتاها نودي يا موسى إني أنا ربك فاخلعن عليك إني أنا ربك فاخلعن عليك إنك بالوادي المقدس طوى إنك بالوادي المقدس طوى ونخترتك فاستمع لما يوحى وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني لا إله إلا أنا فاعبدني لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري وأقم الصلاة لذكري صدق الله العظيم صدق الله